مرحبا خوتي، اليوم الثاني في الجزيرة. رايحين الى قرية comment s'appelle la ville؟ اكروتيري. على بالكم انا خوتي عندي les difficultés باش ننطق الاسماء الاغريقية. وهذه القرية خوتي قديما كانت معروفة، هناك اللي بدات الحضارة الاغريقية في جزيرة سنتورا. نوري لكم القرية، نوري لكم الاثار القديمة لهذه الحضارة العظيمة. و même temps خوتي ما راهيش بزاف بعيدة على الشاطئ الاحمر ال Red Beach. ان شاء الله خوتي سوف نراكم بعد حين. رانا وصلنا خوتي l'arrêt de bus تاع اكروتيري. دوكا رانا نمشيو نروح حتى القرية، نستكشفوها ومن بعد خوتي نهبطوا للشاطئ الاحمر ال Red Beach. وهادو هما منازل تاع السكان هنا خوتي، يعني منزل جميل بسيط. تلقى la majorité عندهم الحيوانات كما الكلب ولا الدجاج. هنا متعودين يجيو لهم السياح. دوك خاوتي نروحو d'abord ناكلو شوية، نشوفو اذا يديروا ماكله تاع الصباح هنا ولا لا. Good morning. Here. Ah, c'est la cuisine, non؟ Hein؟ Ah, c'est la cuisine. Ouais, بقلاوة. قلت لكم خوتي بقلاوة راهي معروفة هنا. A few moments later. انا خوتي كوموندينا فطور تاع الصباح في هذا restaurant قدام البحر جميل، ما كانش بزاف الغاشي، رانا وحدنا. En plus خوتي هادوك اللي يخدموا هنا يعني sont grave gentils، السكان الاصليين هنا في هذه الجزيرة يعني sont grave gentils خوتي، يتهلوا بيك même si راك algérien ولا راك فرنسي ولا راك italien ولا راك européen. Les nationalités هنا ما يهموش، يعرفوا كيفاش يهضروا مع les touristes و même تاني les prix خوتي، يعني les prix تاع السكان الاصليين، ما نهضروش هادوك اللي جاو يخدموا هنا، les prix تاع السكان الاصليين راخصين خوتي وتهلوا بك. Chéri Vlog DZ Crusoe. Qu'est-ce que ça fait de se sentir un aventurier؟ Ça fait du bien, c'est bon de découvrir. Pour le moment, Santorin, c'est la meilleure île que j'ai jamais fait. Les amis, si vous voulez la visiter un jour, allez-y, je vous conseille. Thank you. Ice cream soufflé, 6 minutes. Okay, no problem. Ok. Yeah, now. Yeah, no problem. Now. Yes. الله خوتي راه الفطور وصلنا. هذا جبن الفيتا على الطريقة اليونانية، وهذا خوتي ياكلوه الصباح الياغورت بزبيب مع العسل. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. واخيرا خوتي وصلنا الى الشاطئ الاحمر بعدما مشينا حوالي 20 دقيقة. هذاك هو خوتي. ماشي ميلين شريو كاش souvenir، ها؟ شريو كاش souvenir. Nous on veut un donkey. Un donkey. شريو حمار هنا ديو معانا المارسي. اغيول، اغيول بالقبائلية خوتي. هنا خوتي ثاني نشريو les bracelets معمولين بالحجر تاع البركان. هاوليك خوتي lava stone، حجر المنصهر في الماغما. هاوليك خوتي باك نشري واحد. دوك خوتي شرينا ال ticket نروحو الى المدينة القديمة. واجمل حاجة هنا خوتي اذا عمرك اقل من 25 سنة، ال ticket يكون free، يكون ال ticket gratuit. والله خوتي رانا وصلنا للمدينة القديمة التي يعود تاريخها الى قبل الميلاد. اسم ثيرا وهو الاسم القديم لهذه المدينة أو هذه الجزيرة، وسموها ثيرا بالنسبة لحاكم الجزيرة، يعني كانوا يأمنون بأن هناك إله للبراكين. Du coup خاوتي, c'est pour ça سموه ثيرا. 500 years ago. The houses revealed so far speak of the high standard of living the citizens enjoyed. شحال يديروا هادي؟ قال لك moins 20 اورو، هذاك 10 euros. هذو مخدومين في سانتورا. Émilie, t'as faim? Tu veux qu'on mange? بيتزا يونانية في أجمل restaurant في مدينة فيرا. خوتي، شوفوا la vue. أنا كل تحت the old port، الميناء القديم، وهناك نلقاو الجزر الأخرى. نروحو نشدو téléphérique باش يهبطنا من هذيك القمة حتى ال vieux port خوتي. Cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous. You would think that Hagrid's in. Alors Émilie, c'est quoi la sensation de prendre un téléphérique? Moi, j'ai le vertige, je déteste. T'as le vertige? Oui. مسكينة. Chaque fois, c'est pour toi que je le fais, c'est pas pour moi. انا خوتي ما نكذبش عليكم، la première fois اللي نشد téléphérique انا خوتي, ça m'a fait plaisir. Émilie. Émilie, elle essaie de se contrôler. مسكينة. Émilie, elle affronte ses peurs. هذيك المدينة خوتي، مدينة فيرا. Puttana, guarda quanto sono vicini. هاوليك خوتي الميناء القديم تاع سانتورا. هنا تشدوا ال bateau وتروحوا الجزيرة البركانية هذيك اللي راهي في الوسط. هاوليك خوتي. Émilie, ça va? T'as eu les vertiges? On est sur terre, c'est bon. مدينة سانتوريني معروفة تاني ب la glace تاعها. دوك نشوفوا واش ناكلو. Good morning. Émilie, tu veux prendre quoi? Ah, je sais pas. Regarde, chocolat orange, ça a l'air bon. Ah oui, chocolat orange, Mais ça a l'air on a bon. aussi cheesecake. Ah, cheesecake, c'est ton favori. Banana, je sais pas ce que c'est. Ah, celui-là, Black Forest, il a l'air d'être bon. Hein? Oui, faut que tu demandes dedans ce qu'il y a avant. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. لازم نسقسيها واش كاين فيها خوتي. ما على بالناش، بالك دار كاش حلوف ولا. انا خوتي لازم دير ما ديرش confiance. انا خوتي خديت شوكولا بتشينا مع هادي la glace ب bubble gum. Bubble gum خوتي هو chewing-gum. ايميلي اخذت بالياورت. دوك خوتي ندوقوها، بسم الله، ندوقو هادي تاع شوكولا وتشينا. Elle est bonne, celle-là. C'est comme du chocolat fondant. Attends, j'ai goûté celui du yaourt. بسم الله. هذا, c'est le meilleur. Bubblegum. On va goûter bubble gum. بسم الله. Ah, c'est chelou. C'est chelou. Ah, بس انا Ah bah, ça a le goût du bubblegum. Hein. اه خوتي، والله ندمت اللي ديت هذا، والله ندمت خوتي. اه, je l'aime pas. Bateau هنا في سانتورا، ندير les bateaux تاع les pirates. Essaye de trouver le fil. لوفي. Le chapeau de paille. تحية كاع المتابعين اللي يتبعوا One Piece. هذا خونا راح يصيد، دوك نشوفوا اذا لقى كاش حاجه ولا لا، ما عندوش زهر. مسكين، ما كانش حتى حاجه. رانا وصلنا إلى نهاية الفيديو ونهاية رحلتنا في جزيرة سانتوريني، لكن خوتي لم تنتهي المغامرة، مازال هناك مدينة أخرى في اليونان راح تشوفوها في الفيديوهات المقبلة. إذا عجبكم هذا الفيديو ديروا لي like ونشروا هذا المقطع في كل مكان، ونقول لكم مع السلامة، peace.